الو حبيبي، وعليكم السلام غاتي يا حبيبي، الله يوفقكم ان شاء الله. طلاب الثالث مشن عيوني، الله يساعدكم، تعبتوا والله تعبتوا، ان شاء الله نجاح. هذا مطعمكم، تجون باي وقت. شنو تريد؟ عرض؟ تؤمر نمر. روح توكل، اجاك العرض. هذا العرض طلاب الثالث، تجون انتم مع عوائلكم المطعم الخلاني، اسمه وجبة الثالث. وجبة الثالث، بس تقول له اريد وجبة الثالث، هي تجيك جاهزة، مقبلات، فلافل، شاورما، لبن، بيبسي. العنبة هاي شوفها كانها عالوچة، لو مو عالوچة ما اعطيك اياها. شوف بس باوع انت هنا، ضيم هنا، ضيم هنا، بس باوع شوف راسمينها، راسمينها وعلي راسمينها. تجون يم الخلاني وشوف الضيم، شوف الشاورما، شوف بس باوع، شوف جيمر جيمر، بس باوع جيمر، ما راح اكلها جيمر، هاي لعيونكم. وتجون انتم تعبتوا، والسادس ترى ما ناسيكم، راح اجيكم بعرض اقوى لان انتم تعبتوا تعبتوا وتعبتوني بالاربعة ويطفنت. شنو السالفة؟ ندري انا خادم، والله يسعدكم ان شاء الله. طلاب الثالث، وجبة الثالث، تجون يم الخلاني وما قصر وياكم، وعيوني لكم، وهلا ومرحبا، وسووا tag الطلاب الثالث.